انا جيت يمتك تعبيط انا جيت يمتك هو انت مش شايفني واقفه ازاي بتزعق كده يا استاذه انا اصلا مش بني ادم انا جن انت مجنون يعني ولا ايه لا مجنون ايه انا بقول لك انا مش بني ادم انا جن ده ايه العبط ده بقى عبط ايه انا مش بني ادم زيك انا مش بني ادم امال ايه بقى انا جن جن اللي هو ازاي يعني يعني انا عفريت انا جن ومحدش في المحل دوت شايفني غيرك ممكن الجن بيلبس بنطلون انا جن كاجوال انت مالك تقدري تحترجي بعدين بصي بعمل حاجات غريبه وانا ماشي ما انا بقول لك جن انا عفريت اهو بصي ما تخافيش انا مش مؤذي محدش شايفني في المكان غيرك والملكانات لا ده الجنان اللي انت بتعمله ما عدا البناطيل ما عدا البلوزات اسمعيني بس للاخر محدش هنا شايفني غيرك الملكانات ملكان شايفني هو انت مجنون ازاي اصلا في محل محترم يسمع حد زي كده يكون واقف انا مش محترم عشان انا عفريت هو ايه حضرتك ده هو ايه حضرتك انت ده ايه البني ادم اللي بيخض الناس ده هو ده طبيعي بني ادم ايه يا استاذ تشكيلي الانسان زيك بقول لك مش شايفني بني ادم ايه انا جاي بتكلم على صريخك وكلامك مع نفسك بتتكلمي مع نفسك بتكلمي مع نفسي انت مش شايف اللي واقف ده لا اله الا الله هو انت فيك حاجه في حاجه انت مش شايفه قدامي طيب في حاجه ايه يعني هو انتوا عاملين ايه العبط ده فين يا جنونه انت فين في حد هنا انت بتكلم هو واقف قدامك هو ايه يا استاذ بقول لك محدش شايفني غيرك ما تحرقيش كتير بلاش عبط هو ايه العبط ده يعني مش حد شايفني غيرك هو انا صغير معاكي بقول لك انا ممكن البسك دلوقتي وبصي خليكي تقعدي تتنططي في المكان من اول الشارع لاخر الشارع يعني انت مش شايفه يعني انا بحاول اخد اي ده ما حضرتك ما هو واقف اهو قدامك فين يا استاذه فين اهو واقف فين اهو واقف اهو خلوني اتكلم من غير صوت عشان تصدقي بصي بقول لك انا عفريت دي متعلمه في اولى شعوذه كنت انا لسه في المدرسه مدرسه العالم الاخر ايوه مدرسه العالم الاخر بنين اهو بص عمال يتكلم من غير صوت بصي مش فاهمه يا استاذه انت بتعملي حاجات غريبه بصراحه هو ايه ده؟ انت مش عارف انا طب انا مش فاهمه ايه ده؟ طب ممكن تقولي لي انت شايفه فين؟ يعني ايه جن ازاي؟ في حاجه فعلا بتظهر كده؟ انت مجنون؟ انا جيت يمتك بقول لك ايه؟ هولع في المكان وفيكي ما تحترم نفسك هولع في المكان وفيكي بصي مكان ايه؟ ما تظبط انت كمان انا ابتديت اخاف منك تخاف ايه؟ انا مش عارف شايفه يعني ايه؟ طبيعي انت بتتكلم وبتسكت كده فجأة عادي؟ مش عارف انت ايه اللي بتشوفه دي غريبة انا مفيش حد هنا بطل اللي انت بتعمله بلعب بقول لك انا جن بصراحه يعني انت بتعملي حاجات غريبه بصراحه انت مش شايفه ايه وبتكلمي ايه انا مش عارف يعني هو انت مش شايفه شايف ايه طب قولي لي امشي ازاي امشي كده اخبط فيه هوا في ايه يا استاذه هوا وعشان تصدقي هوا ثانيه بس انا اسف بس قبل ما اروح العالم الاخر بقول لك اللعبه دي متعلمه في اولى في العالم الاخر معاكي احدب انا اسمي احدب عطريتك من اول النهارده حتى بص الحركه دي انتوا مجانين على فكره ده مش مكان طبيعي ايه الجنان ده ده مكان قيصري بص اقول لك على حاجه والله انت شايفني ولا مش شايفني اهو بص قصدك على ده مش شايفه ده مستر السحلاب عشان تصدقيني زي ما قلت لك الكاميرا اهي انا هنا كده وبصي اهي هتلاقي الكاميرا قدامك اهي والله بنهزر معاك بمقلب وانا شايفه شايفه والله انا اصلا مش شايفه انت دلوقتي بتكلمي مين سامحينا بقى احنا اخواتي بعتذر لك والله حقك علينا ممكن نذيع طب بص الله يرضى عليك عشان بس خلق ضيق تمام محل الرجال جنبينا انت جاي هنا بتعمل ايه نعم محل الرجال جنبينا انت بتعمل ايه هنا جاي ايه لما انت عايز دريس اروح انا معلش في الكلمه البس اغسل مواعين واعمل فيلر ولا اعمل ايه عشان بس حرية شخصية. طب ما حرية شخصية ماشي ان انت تيجي تخش دريس كده المجال لم اتفضل اطلع بره محل الهدوم جنبينا هزه ولا ايه عشان ابقى فاهمه بقول لك يلا ما تنشفش دماغك انا ما تبقاش شنح شوف انت رايح فين يلا انت شايفني كويس طيب انا شايف كويس ايوه بني ادم براس فرخه قدامي ده انت غريب قوي يلا على المحل اللي جنبينا المحل اللي جنبينا انا بيبيع هدوم رجالي انسى اهو انسى ايه بقول لك روح على المحل التاني بيبيع هدوم رجالي مش هروح اللي مش هروح مش هروح ايه ده انت عبيط ما لازم تروح انت هبل ولا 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 صوتك معلش روح نادي لحد كبير ياه روح نادي لحد كبير لا ده انت تعبان بقى في حاجه طيب يس الله يرضى عليك بس الله يرضى عليك انت صاحب مش غاسل وشك انت طبيعي انا قيصري عشان بس انت مهزق فاهمه بتأنس نفسك لا ليه لا انت مهزق بتأنس نفسك ليه بنوته على فكره اهو ايه بنوته ايه مش سامع يرضى شايف عليك. الروج يعني مش شايف ايه الروج كلها بتحمر شفايفها مش شرط والله في واحد صعب اعرفه لما بيجي يصور بيختار الفلتر اللي بيحمر شفايفه ما هو صاحبك ده مهزق ربنا يخليك ربنا يخليك تعالى بص تعالى اوديك محل الهدوم الرجالي تعالى محل الهدوم الرجالي جنبنا تعالى عشان بس ما اهزقكش انت بتكلمني الكرافل كده ليه عشان انا بجد شاكه فيك عايزه مين هات لي حد كده اتكلم معاه عشان شاكه فيك مدير المحل بتاعك طب بص هقول لك على حاجه هقول لك على حاجه الاشكال دي اصلا اثبت عندك عقبال ما نازل المدير انا كده خالص اثبت واحد تاني ما خلاص يلا في ايه بقول لك هديك مروان بابلو والله ولا ايه يا بابا انت مش عايز المدير كده اقف كلمني مالك
ولا انت شبحنش عليا. مش انت عايز المدير؟ اروح نادي لك المدير واجي ناديهولي كده يا صاحبي. فيه فاهمني فيه؟ اخلص يا رد على المدير. ايه ده ايه ده؟ اخلص. لا على فكره ما تخليش صوتك يا بابا. لا وانت تخلي صوتك بتاع ايه؟ انت فاكرني يا حاج؟ ولا انت منين؟ انت منين؟ تيتو عيب. انا اسف يا استاذ. لا والله خش بره. ده ايه الهبل ده؟ عمر يا صاحبي ما تحرقش كتير. انت عايز ايه؟ عايز اعرف ايه ده؟ ده محل حريمي. انت بتعمل ايه هنا؟ هو انت انثى يعني؟ لا انا بقى ما انا حاولت ان انا افهم دماغك واعمل زيك. انت داخل تلبس لبس حريمي او تجيب لبس حريمي فغرقت لك ببلوزه. يعني ان انا عاملاه في نفسي؟ اطلع بره المحل اللي جنبينا هتلاقيه. اسمه ده ايه؟ ده اللي انت عامله ده رجوله؟ لا ما انا بحاول علشان ابقى فاهمه. ما انا بحاول اتعامل معاك بدماغك. انت دماغك اساسا براس فرخه تمام، فانا بحاول اتعامل معاك بدماغك. داخل تنقي لبس حريمي فانا خرجت لك بلبس حريمي. الاستاذ اللي كان واقف ده عشان ابقى فاهمه. استاذ مين ده؟ صاحب المكان ده. ايه ده صاحب المكان؟ انت بتتكلم على الاستاذ صاحب المكان. امال انت مين؟ انا اللي ضاع من عمر سنين. انا بكلمك دلوقتي يا خفه. بص يا صاحبي انت جاي تروش. صاحبك مين يابا؟ يابا الله يبارك لك. انت بره. انا مش فاهم انت جاي تعمل ايه هنا. انا ده لبس حريمي هتلبسه ازاي؟ معلش بيتلبس زي الناس والله. احنا في زمن غريب والله العظيم. انا ما اعرفش الدنيا اتقلبت حالها. الدنيا اتقلبت حالها بصراحه. انا مش عارف حالك دلوقتي. انا مش فاهمك انت عايز. انا هو مقلوب كده واحده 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 بالعقل. انت ترضاها فين العقل بقى؟ خليته في عقل اصلا. انت ترضاها تلبس حاجه؟ بقول لك يا صاحبي الله يرضى عليك هو عشان بس ابقى فاهم. انت مهزق الدماغ. وعدينه الدماغ طالبه معاك. الدماغ طالبه معاك بس يعني باستصراف. ايه يا حسن؟ طب ده بقى المانجر بتاعك دلوقتي. الايه؟ المانجر المهندس يعني. ثانيه واحده. مساء الخير يا فندم. معاك مانجر المهندس الصوت بتاع المكان. في مشكله عند حضرتك في الاحمال الصوتيه؟ لا انا صوتي تمام. طب انت بتندبني ليه؟ انت المشكله عندك انت دلوقتي. انت مقتنع ان انت ممكن تلبس حاجه من هنا تمشي معاك؟ معاك انت كراجل مقتنع بحاجه زي كده؟ انت مش راجل رجاله. لما انت مش راجل. لما انت مش راجل. محل محترم اشتريه دول. انا بتكلم معاك. خلينا نروح. بهزر. بص هنا والله العظيم بهزر معاك. دي كاميرا وهو بيهزر معاك. بهزر معاك يعني اعترفت خلاص ان انا بنفذ. استاذنك 1 2 3 ممكن يزيع؟ يزيع.